بس بالعراق هاي الاكلة ممكن تنكل بالريوق، وهي ثريد الباقله بالدهن وياها البطنج والبيض. غرقها للخبزه، تطلع تنزل هنا، تقطع، ينزلها بالماعون، يقالب الباقله، الباقله طبعا مفلسه، مفلسه وحاره، ينزلها فوق الثريد. البطنج ليش الحية تكرهه؟ بعدها الطماطم. هم قلت لي ليش الحية تكره البطنج؟ هسه يطق لنا بيض، اريدها double بيض. هو الزبون شي يريد، احنا على لساننا هاي البيضة double. لعدان ليش البيضة من اطقها تظل 5 دقائق 10 يلا تستوي؟ لا مو دين حار بعد، هو دين هواي ما شاء الله. وين داخل دين هالقد الحجية تطردني. شوف حجية هيك تطلع عصرف ترى. شلون؟ اريدها نص استاوي، اريدها مقسبه، اريدها بيضة حسب الطلب. لا انا نص استاوي ما احبها مقسبه. بيضتين شو دين هواي. قنعني انه هاي diet. diet تاكلها 6 والعصر، يعني بالعشاء قبل. يعني ها عاشت ايدك. تعال انزل عليه close قريب حيل، تخلي فوقها هذه مو رارنج. رارنج هاي. رارنج بعد اطيب. عراقي بعد. مشكلة حارة. تفاح ابيض، قطع ابيض، بصل. بسم الله. طماطة اضافة حلوة على الباقلة. اليوم كنت بالصدرية تدربونا اللي مقابل رسول ابو الكاهية مجبار ابو الباقلة.